اجى انس بطني موت. ضب باروتك لو ضب باروتك صومو. ايه تعال عنا. طيب والله عليك الامان، تعال والله عليك الامان، تعال. تعال عليك الامان والله، تعال يا اخي، تعال، تعال لعنا، تعال لعنا. بعرف. نحن ما بدنا نهدد، ونحن ما بدنا نضر حدا. انتوا اهلنا، انتوا اخواتنا. طيب تعالوا لعنا. انا معك، انا ماني ضدك. ليش واقف صوب بشار؟ ليش واقف صوب بشار؟ بيوتنا هذول اهالينا والله وحياة المصحف. وهذا الدمار، وهذا الدمار. لك بتعز علي الحجرة هاي، هاي بيتي. معلش معلش، هذا الدمار، هذا شو هذا؟ ودبابات من هاي؟ هنا روس. يا ابو حميد، أنا كنت عسكري معكم وبعرف الظلم، وأنا كنت عسكري معكم وشفت الظلم، شفت شلون من عالم المدنيين. والله اقسم بالله بقول صح. شو؟ كرون. روح لعنده أخي. وين؟ تعال تعال اشرب مي، تعال اشرب مي، تعال. شو قطعوا لك الخراب؟ سليمان، انت وابو النور ليش رحتوا لهنيك؟ تعال لهون سليمان، تعالوا لهون يا اخي. حط باروتة واجا، حط باروتة واجا. ضابط الاركان، قيادة العامة للجيش قوات المسلحة، قيادة العامة أنا. بيجي ضابط، رجال شؤون ضباط، بيجي ضابط كلب في شعره، بيجي وزير ابن حرام بيخرب علينا كل دول. وهذا بكل ضيعه وبكل عيله في واحد عاطل، بكل عيله في واحد عاطل. من وين حضرتك؟ بس مو كل العالم سوري. اخي شو بدك؟ انا خلص انا بقول من سوريا. هو سوري. انا بقول من سوريا. انا من حماة. انا بقول تطوعت ودرست هندسة وكتر خير هالدولة، كتر خيركم انتم درستوني، انتم اللي علمتونا مال هالدولة. ما في عسكري عرفني وحياتك وحياة المصحف. هلا بيتي اعطيه لواحد من القصير، عم يجيب عيالك الله يسامحك ما بدي اجار. 50 مرة و100 رجال اخذوهم عن حاجز. ليش؟ يا اخي 150 مرة، اسمعني شوي. 150 مسلحين وموجودين سيدي، شو رايك نضربهم؟ هاي عمهم يا عمهم عمهم في يكون طلع على هالاسد في جهال قضوا عليهم، من كان من الجيش، من كان ممكن قليلين الاصالة.